هدم بيوتهم، وأزمات عديدة نجمت عن هذه الظاهرة. الحقيقة أنه كانت هناك وعود ببناء بحيرات وبناء سدود مانعة، وأيضا كانت هناك تعويضات مطلوبة للمواطنين. يا ترى ماذا حدث؟ وهل تحقق بالفعل ما وعدتم به وما وعدت به الحكومة خلال هذه الفترة؟ شوف يا فندم، موضوع التعرض للسيول هي مش العام الماضي فقط. عام 2014 المحافظة تعرضت للسيول، 2015 تعرضت للسيول، 2016 تعرضت المحافظة بالكامل للسيول، ولكن كانت الأكثر حدة وشدة هو الطوفان الذي ضرب مدينة راس غارب. احنا السيول لما احنا عاملين الخطة بتاعتنا ان احنا عاملين تمركزاتنا على طول المواجهة، وحضرتك تفضلت وأشرت محافظة مترامية الأطراف 1080 كيلومتر، ولكن عاملين الخطة بنسخر كل الجهود ليس للوحدات المحلية ولكن لكل الشركات العاملة في محافظة البحر الأحمر. بنعمل التمركزات بالقرب من مخرات السيول علشان تجابه السيول. ولكن اللي حصل في راس غارب ده ما كانش سيل يا فندم، ده كان طوفان. يمكن ارتفاع عمود المية كان أكتر من 3 متر، سرعته أكتر من 70 كيلو متر في الساعة، جاي من غرب مدينة راس غارب يمكن على مسافة 70 كيلو متر. راس غارب ما نزلش عليها أمطار، يمكن نزل على الغردقة لحد الشلاتين. وكم المياه قدرت من وزارة الري اللي سقطت على محافظة البحر الأحمر العام الماضي ب 300 مليون متر مكعب من المياه. ولكن اللي حصل في راس غارب ده شيء يعني كان خارج كل التوقعات تماما. حصل تدمير للمنازل، حصل هناك خسائر بشرية، حصل تدمير للبنية التحتية في المدينة، من مياه، من كهرباء، من طرق، من مدارس، من مساجد، لكل شيء. لكن يمكن التدخل الفوري للدولة الحمد لله قدرنا نستعيد كفاءة المدينة في فترة قياسية. القوات المسلحة تدخلت بقوة، وتوجيهات سيادة الرئيس والسيد وزير الدفاع من أول ما بلغت حضرته دفع بكل إمكانيات حتى المخابز الميدانية، لأن ما كانش كل المخابز توقفت، الحياة شلت في مدينة راس غارب الحمد لله بأقصى درجة، لدرجة أني أنا يا ريت حد يروح مدينة راس غارب ويشوف شكلها بقى إيه دلوقتي. كل المنازل اللي كانت أضيرت اترفع كفاءتها، المنازل اللي هدمت عوضنا الناس وسلمناهم الشقق، كل الشوارع اتعاد رصفها، المدارس اترفع كفاءتها، المساجد، كل ما كنا داخلين في راس غارب. حتى التعويضات، اللي عربيته حصل لها اضرار، اللي ورشته حصل لها اضرار، اللي الادوات بتاعته فرش بيته، كل الجهات. لعلم حضرتك الازهر بدا يدي اعانات، التضامن الاجتماعي، المحافظه، جهات كتيره، الجمعيات الاهليه. بنقول ان هو ده الشعب المصري كله تكاتف مع الدوله لتقليل الاثار المترتبه عن هذا الطوفان اللي ضرب مدينه راس غارب. الحاجه الثانيه، اتعملت الخطه لان كان كل الدراسات معموله على كل مخرات السيول بتاعه البحر الاحمر. وفعلا السيد رئيس مجلس الوزراء وبتوجيه من سياده الرئيس ان توفير التدبير المالي لبناء السدود والبحيرات لتامين البحر الاحمر. فعلا اترصد 800 مليون جنيه، الخطه على سنتين. السنه الاولى اللي احنا شغالين فيها 368 مليون جنيه. السدود والبحيرات في مدينه راس غارب، في الغردقه، في مرسى علم، في الشلاتين. سفاجة والقصير خلصناه، دول شغالين. يمكن وصلنا نسبة التنفيذ أعلى من 80% حتى الآن. إن شاء الله بنقول إن إذا جت السيول في شهر 3 أو 4، كل المنشآت دي هي لا تحمي حماية بنسبة 100%، خلينا متفقين، ولكن بنقول بتخفف من أضرار هذه الكوارث الطبيعية، بالإضافة للإجراءات الأخرى، التمركزات، وهو الكلام ده يهمنا. حماية الأصول والمنشآت،
يهمنا حماية الطرق، يهمنا حماية الأرواح بالدرجة الأولى. فبنقول إن الخطة الأولى بتاعت السنة دي، وإن شاء الله بمجرد شهر 4 ما هنخلص شهر 3 هنبدأ في استكمال المرحلة الثانية اللي هي مبلغها أكتر من 400 مليون جنيه لحد ما نوصل لآخر مخر سيل في مدينة حلايب إن شاء الله.